بكم معايا. جيت تشوفوا القطيطه ديالي اليوم ولدات ما شاء الله. هي هنايا النفيسة ديالنا، شتا الحليلوه حليلوه حليلوه كيرضعوا. سبحان الله الغريزة الام، شتا كيفاش زوينة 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 زوينة. ما عرفتش شنو غنسميهم، ديك الساعة اختاروا معايا الاسماء وخليو لي الاسماء في التعليقات، نحاول نختار. راه ولدات 4. لا حليلوه حليلوه. وسبحان الله شوف كيفاش كيتلصقوا في بعضياتهم، عرفتي علاش كيديروا هيك؟ شفتوا كيتلصقوا في بعضياتهم. وسبحان الله راه كاملين كيشبهوا في يماهم، حتى واحد ما كيشبه في با. عندك داك الصفيفر هذاك راه با كيشبه له شوية، شبه فيه الصفيفر. انا نوري لكم با في الاخر ديال الفيديو كيفاش عامل، كيشبهوا في يماهم وخالتهم، عندهم واحد خالتهم بحال هي. سبحان الله انا من المحبين ديال القطط، كيعجبوني، كتحس بهم ضعافين مساكن، يعني كائن ضعيف، قط راه كائن ضعيف. مساكن كيفاش كيعنقوا بعضياتهم. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. دابا هادو اللي كتشوفو هنايا راه عندهم تقريبا اسبوع، سيمانه، كانوا شادين شوية في راسهم. انا غنوريكم دابا اللي كانوا باقيين صغار، يلاه عندهم 3 ايام، زوينين الحلاوة الحلاوة. شوف هنايا كانوا ناعسين مساكن، عرفتي كيتجمعوا بحال الكره وكيعنقوا بعضياتهم، ما كيطلقوش من بعضياتهم، كيتكمشوا كيتسناو يماهم يرضعوا. هنايا جات لعندهم مساكن كانوا كيرضعوا، كتشوفوا فيها حتى يماهم مزيونه حبيبه ديالي. شوف سبحان الله كتلعب معاه. سبحان الله الام راه كتبقى ام، واخا كانت قطة راه كتحن على ولادها، تردهم، تعطيهم الحنان وتدافع عليهم حتى يكبروا. سبحان الله. شوف هنايا كانوا باقيين يلاه عندهم 3 ايام، شوف كيفاش معلقين بعضياتهم. لا ملي كتمشي يماهم كيبقاو معانقين بحال هيدا، شفتوا كيبقاو معانقين هيدا حتى كينعسوا. سبحان الله. هنايا كانوا يلا خلاقوا، يلا عندهم شي 3 ايام ولا يومين متعاقله. وكانوا كيغوتوا، رانا صوت الصوت. المهم اختاروا معايا الاسماء، غنسميهم ان شاء الله، ونبقى كل مرة ندير لكم فيديو ملي يكبروا، شوفوا واش غيكبروا ولا يعيشوا ان شاء الله. كل واحد يقول لي الاسم اللي عنده هيدا، ونختار الاسماء نسميهم ان شاء الله. واخا واحد 3 راه كيتشابهوا، ولا 2 كيتشابهوا، واحد فيه الكحل وواحد فيه كراميل هيدا، وجوج راه كيتشابهوا، جوج راه فوتوكوبي كيتشابهوا. شفتي شحال ستيتوين ساكن، ما عرفتش كنت بغيت ندير لهم شي حاجة هيدا من البرد، بالحق خفت يماهم ما تبغيش، حيت الا ما بغاتش تهزهم وتمشي تحطهم في شي بلاصة. هنايا مسكينه كانت كتشم شيات الفيسه ديالنا، عطيتها تكلات وانا بدات كترتاح مسكينه. شفتي كيفاش كدير كتنقي راسها، سبحان الله راه القط كينقي راسو براسو. كتنقي راسها، شفتو سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. انا رجعت راه كل مرة كنمشي كنطلع عليهم، كندير لهم واحد فيديو صغير هيدا وكنخليه عندي. اليوم مونطيت كلشي وحطيت لكم. شتي هاد القطعة تاني كانت عندي شي 3 ايام دابا. كل مرة كنطلع عليهم واش كبروا شوية ولا باقي ما كنشعرهم، هما مبغاوش يكبروا. مزيونين مزيونين. ما عرفتش واش كيعجبكم القطط، انا كيحمقوني وكنحماق عليهم. ما عرفتش نتوما واش محبين القطط، كاينين شي ناس ما راه ما كتحملهمش، هما اللي كتشوفهم كتبقى تغوت تقولي خرجوهم عليا، ما كتحملهمش نهائيا. بالحق انا وبا وخيرا كيعجبونا القطط. انا رجعت عندهم عاوتاني، كنت يمكن هاد اللقطة دوزتها لكم هي ملي كانت كترضع. هاد اللقطة دوزتها لكم، راه انا عاودتها في المونتاج، سمحوا لي ما رديتلاش البال. انا نحاول نبين لكم، نمشي نفتش على باهم، مسميه له كراميل، باهم مسميه له كراميل. دابا يبان هاد اللقطة هادي يلا كانت يلا ولدات مسكينة، شتي كترضع. وراه ملي كانت كتولد دوك اللقطات ما بغيتش نديرهم، خفت عندك اليوتيوب راه كيحذف داكشي ما كيبغيش. كانت كتولد مسكينة تهدبات. هو باهم، شتي علاش مسميها كراميل. هذا هو باهم جالس مرتاح مع راسو، ما خصو تا خير. انا كنصورو وهو كيدور وجهه. مزيون حتى هو، شتو خوينز. هذا هو الفيديو، ان شاء الله نتمنى يعجبكم، وعاد نعاود نشارك معكم فيديو اخر من يكبروا شوية ان شاء الله. نبقاو ندير لكم هيدا لقطات صغارين في الفيديو باش تبقاو معنا، وخليو لي الاسماء مزيونين هيدا القطط وسميهم باهم سميتو كراميل. نتوما اختاروا لي الاسماء ونختار. خليتكم على خير.